لسه جايب دكر بناتي، بس مش عارف هو شعري واقع ولا ايه، لسه مشتريه. بقول لك يا فؤاد، هو ده دكر؟ دكر ايه يا ابني؟ ده مش باين له اي حاجه، ده زغلول. ايه زغلول؟ زغلول ازاي يا ابني؟ يا ابني ده بيزوم. بص اهو يا عم دكر، اجيب له انتايه ده حال. يا ابني انت ايه يخرب بيت امك يا ابني؟ ده زغلول لسه طالع من البيضه، فاهم يعني؟ ولا هيبان دكر دلوقتي ولا انتايه. هجيب له انتايه بتاعت ايه؟ هيكسر عليها ازاي دوت؟ يا ده لسه زغلول، فاهم؟ ده خد له، ده مثلا ممكن يكون عنده يومين. انت عارف دوت عشان ايه يتجوز؟ مش اقل من 3 4 سنين. انت مفكر ايه؟ وكمان سجلته يا حمار. لا يا عم مش معاه بطاقه، انا واخده وماشي كده عادي. الله يخرب بيتك يا مجنون، يعني هو ماشي من غير بطاقه؟ يا بليا ركز. طب افرض كمين وقفه، افرض مثلا هو ماشي اتثبت، عايزين اثباتات بيانيه منه. اسمك ايه؟ عنوانك ايه؟ يا ابني انت عبيط يا ابني ما تجننيش. بقول لك ايه، طالما الواد دوت مش معاه بطاقه روح ارميه، هيجيب لك مشاكل يا بليا. طب بقول لك ايه، انا خلاص شكلي مش عايزه، تاخده وتلبس انت النسيبه. والله ما عارف اقول لك ايه، ده عشان خاطرك انت بس. هاته انا هاكله واطلع له بطاقه. تحب اسميك ايه بقى؟ ايه؟ محسن؟ حلو. خلاص يا بيلي، روح انت يا بيلي واطمن عليه، ما تقلقش. الواد ده بقى بتاعي. سلام معاك، انا مطمن عليك. سلام. خد يا ابن العبيطه، هو في فرد حمام يطلع له بطاقه برضه؟ يا غبي يا حمار، ده انا واخده علشان يكبر يومين واكله واشويه. بطاقه ايه يا ابو بطاقه انت صدقت؟ يا تعالى يا حمار، نام جنبي هنا. اوعى تلحلح يا لحد ما اكلك وازقز فيك.